محمد وعلي عليك، اشوفك وياي لي فوت. ماضينا ابيض موش اسود، ماضينا ابيض موش اسود، ماضينا ابيض موش اسود. المصري عصر. والله صرت اعمل شي طلبيات. طلب كلها خاطر الله. جماعة يحشون علي. عماد كان صمون وياك بالرجعة. احمد زايد. حياك شب. تسلم لي. شكرا عليك. انا مو مصبر. ما عندك اسمه صبر. السلام عليكم. السلام. تعال ابو هارون هنا خل نشوف الجمهور. اخويا الجمهور الكريم، اخويا الجمهور الكريم. جاسم 3 ايام والله. نوعد عفوا عظيم. هات صفوان قاعد اتعشى. شفت الباحة؟ عشان قوات بس عيونه. نسيت بسم الله. بسم الله. نسيت اسمي بسم الله. نسيت اسمي بسم الله. من هذا ما عاد تشبع. من هذا. هاك عموده. سلام عيونك. هاي سلاسة. هسه نروح على المرطبات، يعني ظلت بس المرطبات شبعنا، هسه بوجهنا على المرطبات، يلا ويانا شروع على المرطبات. اي لا انت حقك حق الزربه. يلا حبايبي ويانا على المرطبات. okay حبايبي، وهسه طبعا وصلنا المرطبات واكثرها عوائل ما نقدر نصور، وهسه دا نصور اني واخوي ابو هارون بيش بالخبويه، يعني ضامين الموبايل وبدنا نصور، لان طبعا احنا مو بقصدنا، بس لا نروح نرفع الكاميرا وعبالهم بدنا نصورهم وتصير لنا مشكلة. وهسه راح توصل البوطه، انتظروا الموطه. شيء شباب. وهاي طبعا وصلت الموطه، شو جايبين الموطه صغيرونه ليش ما ندري. انا والولد هاي والله هاي شنو؟ تعال قل له شو هاي ناقصه، هاي صغيرة. لا والله العظيم صغيرونه ليش؟ قولوا على قده. قولوا على صغيرة، لا صغيرونه والله. يا خلي كبرها. قال 2000 2000 وصعاد. منو لا ما حكت اطيب منها. راح توقع راح توقع. علينا يلا يا ولد روح جيب لنا بعد اثنين بيبسي داخل. بيبسي مع الزقه. ماشي قلت لكم انتم رحتم. هاي شنو هاي الموطه؟ يعني بشرفكم هاي موطه هاي موطه ليش؟ هاي عوطه هاي موطه. ليش؟ قلت لكم انتم ما قبلتوا. انا قلت قشطه. قشطه؟ ابوك قشطه. ابو هارون ما عيبين، ابو هارون طلع قرمش. ايش طلع؟ طلع سلاحه. شنو هاي؟ شنو عيني؟ هذول ما يطلعون. ايش اسوي لهم اذا ما يطلعون؟ طلعوا روسكم، ايش بيكم حتى تطلعون بالحلقة؟ بالحلقة الاخيرة. جمغار. تيجي عليك هذا ابو جكساره حاط بالاستره مالك؟ لا. ابو جكساره راح يجي على ابو سيارة اوبل استره ويقول له تعال، شنو رايكم انتم بهاي الكذبة؟ يعني ما ترهم. يقول ما يخاف، عارف تدور، عارف بس تدور. لا ترى مش ما ترى مطي فرق. انت هو ينطي. هو ينطيني فرق. هو ينطي فرق. من داعم ماني هو، انت ياخذ سيارة الله. يلا انا على الباب بالهوك. وهسه ما خلصت. يعني انا ما تعال تعال تعال. بس طلع عضلة مالك، تعال. طلع وجهك. وجهك وجه الحجي. طبعا ما حكي كومي قاعد على الشارع فشي هسه. طبعا يا جماعة هاي ابو السيارة الجكساره يقول راح يتعارض وياي، طبعا مصعب يقول راح يتعارض وياي، شنو رايكم سيارة هسه راح يعارض هذا؟ يعني بالاخبار وبالمجاني ما صايرة. يقول راح اعطيه فرق، والفرق ايش قد راح يكون ما تدرون. وكان نوصل هسه للمحل، خلصنا طبعا العشاء والمرطبات، وهسه شو نسوي؟ نسوي هيجي، نسحب المفاتيح، نطلع المفتاح مال الباب، وخر الكتاب. اوكي بس ما احكيكم على الاكل الا انا وهذا البطل. تشتغل MBC العراق. وهسه حبايبي ارجع اقول لكم تمنيت الكل وياي، واتمنى من كل شخص اذا بنفسه يطلع او يروح يجي، لا يخلي شيء بنفسه، روحوا وتعالوا وتونسوا، لان انا حالي من حالكم صار لي هواي ما طالع، ربي شاهد ومتي شوية، عندي ظروف وعندي محل هنا، في امان الله.